السلام عليكم. كيكة الخوخ من أسهل وألذ الكيكات. أروحوا مع بعضنا نشوفوا طريقة التحضير. أول شيء نبدو به نقص الخوخ تاعنا إلى شرائح ونحطوه في ال moule كما في الفيديو. ثم نحضر الكراميل، نحطو 3/4 كاس سكر حبيبات، نخلوه يتكرمل، ومن بعد نضيفو له 3 ملاعق كبار ماء، وإذا تحجر ما تخافوش تو يعاود يرجع سايل من جديد. ومن بعد نصب الكراميل على شرائح الخوخ. بالنسبة للكيك نحطو 3 بيضات، نحركهم مليح، نزيدو عليهم نص كاس سكر حبيبات، نخلطو مليح ونزيدو عليهم نص كاس زيت، ونخلطو مليح ونزيدو عليهم كيس فانيلا، ومن بعد نزيدو نص كاس حليب، نخلطو مليح. ثم نبدو بإضافة الفارينة، نحطو في الأول كاس فارينة، نضيف عليه كاس خميرة كيميائية، نحركو مليح، ومن بعد نضيف عليهم نص كاس فارينة، نخلطو الكيك مليح، ومن بعد نصبوه فوق شرائح الخوخ. ندخلو الكيك للفرن يطيب على نار متوسطة 180 درجة، ومن بعد نقلبوه في صحن التقديم، وهكا يكون الكيك تاعنا جاهز. إن شاء الله يعجبكم، وتنسوش تشجيعي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.